الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا أجمعين الطاعات، وأن يغفر لنا الزلات والهفوات، وأن يرزقنا الثبات على الكتاب والسنة حتى الممات، إنه على كل شيء قدير بفضل الله عز وجل. ثم تنسيق الأخوة في مكتب الدعوة والإرشاد توعية الجاليات بتندحة، يسر الله عز وجل هذا اللقاء معكم لنعيش في 20 دقيقة بعد صلاة المغرب في أول أربعاء من كل شهر بإذن الله عز وجل، مع قصار المفصل، وهي السور التي يحفظها عامة الناس ويقرؤونها في صلواتهم ويسمعونها من أئمتهم. وجدير بالمسلم أن يعلم معاني كلام الله تبارك وتعالى، فلا أعظم ولا أحلى ولا ألذ من كلام الله عز وجل. والمسلم ينبغي أن يعلم ما يقرأ وما يسمع من كلام الله عز وجل، حتى يزيد الجمال جمالا واللذة لذة والخشوع خشوعا، والحياة مع كتاب الله عز وجل من أجمل ما يكون أن يتأمل الإنسان كتاب الله عز وجل ويعيش مع آياته. سنعيش بإذن الله عز وجل في 20 دقيقة بعد صلاة المغرب مع سورة قصار المفصل نبدأها هذه الليلة مع سورة الفاتحة، التي هي أعظم سورة في كتاب الله عز وجل، كما جاء في صحيح البخاري عن أبي سعيد بن المعلى رضي الله عنه قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لأعلمنك أعظم سورة في كتاب الله قبل أن تخرج من هذا المسجد. قال: فلما أخذ بيدي النبي صلى الله عليه وسلم وأراد الخروج قلت: يا رسول الله، قلت لأعلمنك أعظم سورة في كتاب الله قبل أن تخرج من المسجد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. هذا يدل على أن هذه السورة هي أعظم سورة في كتاب الله عز وجل. هذا من جانب النص، وكذلك من جانب المعنى. فالعلماء يذكرون أن هذه السورة اشتملت على كل ما في القرآن. سورة الفاتحة اشتملت على كل ما في القرآن، لكنه جاء في سورة الفاتحة مجملا، وجاء في السور بعدها مفصلا، فأجمل في الفاتحة وفصل فيما بعدها من السور. فمن عاش مع آيات الفاتحة وجد أن معاني القرآن المنثورة فيه مجموعة في سورة الفاتحة. وقد ذكر الإمام السعدي رحمه الله أن هذه السورة اشتملت على أنواع التوحيد الثلاثة، واشتملت على إثبات النبوة للنبي صلى الله عليه وسلم، واشتملت على إثبات القدر، واشتملت على إثبات اليوم الآخر، واشتملت على الرد على أهل الضلال والغواية. كل هذه في سورة الفاتحة، وهذا دليل على شمول هذه السورة للمعاني العظيمة. ومن منة الله علينا وفضله أن ألزمنا بهذه السورة في كل ركعة في صلواتنا، فيقرأها المسلم في اليوم والليلة ما يزيد على 17 مرة يقرأ سورة الفاتحة، وهذا من باب التأكيد على هذه المعاني. الإنسان لما يكرر معنى كل يوم، لما يكون عنده معنى يكرره كل يوم على نفسه، ما عاد ينساه، ويبقى هذا الأمر حاضرا في ذهنه، موجودا في حياته. لماذا؟ لكثرة تكرارها لهذا الأمر، كثرة تكرارها لهذا المعنى، هذا المعتقد. الناس ينسون، والأيام كل ما ابتعد الناس عن عصر النبوة والعصور المفضلة بدأ الإسلام يندرس، فقد تنسى أصول الإسلام، بل سيكون ذلك في آخر الزمان، حتى لا يدرى ما صيام ولا صدقة ولا نسك
حتى لا يقال في الأرض الله الله. فلما تكون هذه المعاني حاضرة المسلم يسمعها في كل ركعة ويقولها في كل ركعة، تبقى حاضرة معه حتى لا تندرس، حتى لا تنسى. لكن المصيبة أن نقرأها ونسمعها لكن لا نعرف معناها. هذه المعاني العظيمة والأسس والأصول في الدين إذا كنا نسمعها كل يوم بل في كل ركعة ونقولها ثم لا ندري ما معناها، على ما تدل، ما المقصود منها، هذه تكون مشكلة عند المسلم، تكون مشكلة. فلا بد الإنسان أن يكون عالما بهذه المعاني، خاصة في هذه السورة العظيمة التي قراءتها ركن من أركان الصلاة. جاء لهذه السورة عدة أسماء، والعرب كما يذكر القرطبي رحمه الله، العرب إذا عظمت الشيء كثرت له الأسماء، وذلك يقولون أن الأسد يسمى ب100 اسم من باب تعظيمه عندهم. والفاتحة سميت بعدة أسماء، فسميت الفاتحة لأنه افتتح بها القرآن على ترتيب المصحف، وسميت الرقية لأنها يسترقى بها من الأمراض الحسية والمعنوية، وسميت أم الكتاب، وسميت أم القرآن لأنها جمعت معانيه، وسميت سورة الحمد لأن أول كلمة فيها الحمد، إلى غير ذلك من الأسماء. وهذا يدل على عظمة هذه السورة وأهميتها. افتتح الله عز وجل هذه السورة بقوله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. واختلف العلماء في بسم الله الرحمن الرحيم، هل هي من الفاتحة أو ليست من الفاتحة، وهل هي من بقية السور أو ليست من بقية السور. وهذا الخلاف الذي يهمنا فيه هو هل هي آية من الفاتحة أو لا. وسبب الأهمية لهذا الخلاف هو أن من قال أن بسم الله الرحمن الرحيم آية من الفاتحة، من تركها ولم يقرأها في الركعة بطلت صلاته. لماذا؟ لأن الترك آية من سورة قراءتها في الصلاة ركن فتبطل الصلاة. ومن قال أن بسم الله الرحمن الرحيم ليست آية من الفاتحة، لو تركها لم تبطل صلاته، والراجح عند علمائنا رحم الله ميتهم ومتعنا بحيهم أن بسم الله الرحمن الرحيم ليست آية من سورة الفاتحة، من سورة الفاتحة. هذا الذي يرجحه علماؤنا، ولهم في ذلك أدلة، وليس ترجيحهم بالهوى إنما بأدلة. فالدليل الأول حديث أنس رضي الله عنه أنه قال: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان، فلم يكونوا يفتتحوا الصلاة إلا بالحمد لله رب العالمين، لم يكونوا يجهروا ببسم الله الرحمن الرحيم. هذا دليل. والدليل الثاني حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستفتح الصلاة بالتكبير ثم يقرأ الحمد لله رب العالمين، فلم يجهر بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأدلة كذلك حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. والمقصود بالصلاة هنا سورة الفاتحة، وهذا من أسماء سورة الفاتحة. قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي، فلم يقل بسم الله الرحمن الرحيم. هنا إشكال، إذا قلنا بسم الله الرحمن الرحيم ليست من الفاتحة، والذي في المصاحف أنها من الفاتحة، طيب نعد كم بقي من عندنا من آية؟ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 6 آيات، بينما النبي صلى الله عليه وسلم يقول هي 7 المثاني، يعني 7 آيات. طبعا هذا فيه إشكال. قالوا لا إشكال، فإن هذا التقسيم للآيات اجتهادي وليس بالنص. وضع رقم 1 عند بسم الله الرحمن الرحيم اجتهادي عند من يقولون أن بسم الله الرحمن الرحيم من الفاتحة. طيب إذا أزلنا ليست من الفاتحة كيف تكون 7 آيات؟ قالوا الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فتكون 7 آيات، لأن الآية الأخيرة طويلة والآيات التي قبلها قصيرة، فمن باب تناسق الآيات أن تكون متناسبة
أن تكون متناسبة، فتكون الآية الأخيرة قسمين. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. يقول السعدي رحمه الله: أي أقرأ مستعينا بالله، أبتدئ قراءتي مستعينا بالله عز وجل. وهذا مهم. نقول بسم الله عند الأكل، ونقول بسم الله عند الوضوء، ونقول بسم الله عند الدخول والخروج، وعند الركوب وغيرها من الأعمال. ما معنى بسم الله؟ بسم الله ما معنى الباء هذه؟ قالوا هذه تعني الاستعانة، أي أقرأ مستعينا بالله، لكن من باب التبرك بسم الله عز وجل قدمنا بسم الله، فنقول بسم الله أقرأ، بسم الله آكل، بسم الله أشرب، بسم الله أتوضأ. فلا بد من التقدير، لا بد من التقدير، تقدير فعل مناسب للعمل الذي أشرع فيه، الذي أشرع فيه. فيكون الباء هنا من باب الاستعانة، أي أستعين بالله. وكذلك عند الذبح لما يذبح قال بسم الله، أي أستعين بالله عند الذبح، مستعينا بالله. فبسم الله أي أستعين بالله عز وجل عند قراءتي، ويشمل كل اسم لله عز وجل. الرحمن الرحيم اسمان لله تعالى يدلان على سعة رحمته عز وجل التي شملت كل حي وعمت كل مخلوق. فلولا رحمة الله تبارك وتعالى ما عاش مخلوق على وجه الأرض، ولولا رحمة الله عز وجل ما دخل الجنة أحد. والمشكلة أن بعض الناس يطرد نفسه وأولاده والناس من رحمة الله، هذا أمر خطير. والطرد يكون بإيش؟ باللعن. فاللعن هو الطرد والإبعاد من رحمة الله. فلولا رحمة الله أصلا ما عشنا، فكيف تطرد نفسك أو تطرد أهلك أو أولادك من رحمة الله عز وجل؟ هذا أمر خطير. قال الحمد لله رب العالمين، أي الثناء لله عز وجل، كل الثناء والحمد لله تبارك وتعالى. هذا لما يكون حاضر عند الإنسان في صلاته وهذا المعنى قائم عنده، يكون عنده استحضار لحاجته إلى الله عز وجل، وأن نعم الله عز وجل قد أغرقته من كل جهة، فهو يحمد الله عز وجل. والله عز وجل قد حمد نفسه تبارك وتعالى تعليما للعباد كيف يحمدوه، وهذه نعمة في حد ذاتها. لولا أن الله عز وجل قال الحمد لله رب العالمين وطلب الله منا أن نحمده، كيف نحمده؟ ما نعلم، فعلمنا الله كيف نحمده، فقال الحمد لله رب العالمين، أي احمدوني بهذه الصفة وهذه الصيغة. رب العالمين أي المربي للعباد بنعمه عز وجل، حتى الكفار رباهم بالنعم، فلولا نعم الله عليهم ما عاشوا، ومع ذلك يكفرون نعمه تبارك وتعالى. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم أي ذو الرحمة الواسعة. مالك يوم الدين أي المتصرف في ذلك اليوم العظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. وهو سبحانه وتعالى المالك للدنيا والآخرة، لكن خص يوم الدين لأن ذلك اليوم لا ملك لأحد، فالناس عراه حفاة لا يملكون حتى الملابس. في الدنيا الإنسان يملك بيتا، سيارة، وأولادا ومالا وغيرها، وهناك من يملك دول، لكن يوم القيامة لا ملك. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. فيظهر في ذلك اليوم تفرده تبارك وتعالى بالملك، فقال مالك يوم الدين، وهو مالك للدنيا والآخرة عز وجل. وفي هذا تنبيه على ذلك اليوم العظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين، وما فرط من فرط، وضيع من ضيع، وكفر من كفر، وأسرف على نفسه من أسرف، ورأى من رأى، إلا لما غاب عنه ذلك اليوم العظيم. فغياب يوم الدين عن العبد يجعله يفرط، لا يحسن في طاعة، ولا يطلب أجرا ولا ثوابا إلا من الناس. قال سوينا وسوينا ما حد شكرنا، هذا يريد الدنيا. لكن من أراد يوم القيامة جعل عمله لله فيتقن العمل ولو لم يكن يره أحد، لأنه لا يعمل إلا لله عز وجل. فلذلك هذا يجعل العبد يستحضر الإحسان والإخلاص لله تبارك وتعالى. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا نعبد إلا أنت ولا نستعين إلا بك. وهذا فيه إفراد الله عز وجل في العبادة وفي الاستعانة. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. فالمؤمن لا يصرف عبادته إلا لله، وهذا فيه توحيد الألوهية.
فالعبادة لله عز وجل. ولذلك الإنسان لما يكون هذا حاضر عنده يصلي لله ما لا في أحد. ولذلك بعض الناس إذا صلى إماما تغير حاله عما لما يصلي مأموما أو لما يصلي منفردا. يدخل واحد متأخر المسجد وصلى، يبدأ يصلي ويقرأ سريعا، وإذا جاء واحد بجنبه حسن القراءة. ليه؟ ما الذي تصلي له أول هو الذي تصلي له بعد ذلك. الأصل أنك تصلي لله ما هو للشخص الذي بجوارك. فهذا أمر مهم. كيف تقول إياك نعبد ثم تريد بذلك غير الله؟ لا تجعل عبادتك إلا لله عز وجل. إياك نعبد وإياك نستعين، أي نستعين بك يا رب على كل عمل. والاستعانة هو الاعتماد على الله عز وجل في طلب المنافع ودفع المضار مع الثقة بالله عز وجل، مع الثقة بالله عز وجل. ولذلك يا أحبة ما من عمل يعمله الإنسان إلا بمعونة الله عز وجل. فلولا معونة الله تبارك وتعالى ما قام عبد بعمل حتى الطاعة. وذلك إذا قال المؤذن حي على الصلاة قلنا لا حول ولا قوة إلا بالله. ما نقدر نقوم إلى الصلاة إلا بمعونة الله عز وجل. إياك نعبد وإياك نستعين. يقول ابن تيمية هذه الآية هي التي جمعت معاني القرآن. فالإنسان لما يحقق العبودية والاستعانة حقق الدين كله، حقق الدين كله. لأن الدين كله في العبادة عبودية في العبادة والاستعانة، في العبادة والاستعانة. ثم يقول بعد الثناء على الله والتوسل إليه اهدنا الصراط المستقيم. وهذا أعظم وأحكم وأنفع وأشمل دعاء. ما من دعاء أعظم من هذا الدعاء، أن يهديك الله الصراط المستقيم. لأن من هداه الله الصراط المستقيم اهتدى في الدنيا إلى طريق الصالحين والأنبياء والأولياء، واهتدى في الآخرة إلى جنات النعيم. وما ضل من ضل إلا حين زاغ عن الصراط المستقيم، حين ابتعد عن الصراط المستقيم. فنقول يا رب اهدنا الصراط المستقيم، دلنا وأرشدنا ووفقنا إليه. قد يدل الله العبد وقد دل العباد بالكتاب والسنة إلى هذا الصراط، لكن بقي التوفيق الذي لا يملكه حتى النبي صلى الله عليه وسلم. وذلك قال الله له إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. بينما قال في الآية الأخرى وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. كيف؟ هنا يهدي وفي الثانية قال إنك لا تهدي. الهداية التي أثبتها الله للنبي صلى الله عليه وسلم هي هداية الدلالة والإرشاد، وقد قام بها النبي صلى الله عليه وسلم فتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما الهداية الأخرى وهداية التوفيق فلا يملكها إلا الله، حتى الرسل لا يملكونها، حتى الرسل لا يملكونها. ولذلك الإنسان نفسه يسأل ربه الهداية، وهي هذه الهداية، هداية الدلالة وهداية التوفيق. لأنك ما تستطيع أن تهدي نفسك أنت. قد ترى الحق مثل الشمس لكن ما تستطيع تتبعه عياذا بالله، وهذا حاصل في هذا الزمان. بعضهم يرى الحق مثل الشمس لكن لم يوفقها الله ولم يهده الله هداية التوفيق إلى هذا الحق. فلذلك هذا الدعاء من أعظم الأدعية، بل هو أعظم الأدعية. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. وهذا تفسير للصراط حتى تكون حاضر عندك ما الصراط الذي تطلبه. كيف تقول يا رب اهدنا الصراط المستقيم؟ أي صراط تريد؟ فقال عز وجل صراط الذين أنعمت عليهم. وهذا يعني أن الدين يأتي بالاقتداء لا بالابتداع، بالاتباع لا بالابتداع. وهذا دليل، لأنه لو كان الإنسان من نفسه يعرف الحق ما قال اهدني الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. لا، أنا بدور الحق بنفسي. ومما عند الناس في هذا الزمان قولهم استفت قلبك. يا رجال عرفنا هذا أنه باطل. من إيش؟ قال يا رجال قلوبنا ما قبلته. هذه مشكلة. لو كان الحق يعرف بالقلوب ما أرسل الله الرسل ولا أنزل الله الكتب، كان وكل الناس إلى قلوبهم، والموضوع طويل. لكن المقصود أن الإنسان لما يقول صراط الذين أنعمت عليهم يستحضر هؤلاء الصحبة الذين يسير في سبيلهم، والذين ذكرهم الله في سورة النساء ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم في سكرات الموت كان يقول بل الرفيق الأعلى. قال العلماء والرفيق الأعلى هو هؤلاء الأربعة، هم هؤلاء الأربعة، لأن الله قال وحسن أولئك رفيقا، أعلى رفقة هم هؤلاء.
فنقول اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، ثم تستعيذ من صراط الذين انحرفوا عن الصراط غير المغضوب عليهم، وهم الذين علموا ولم يعملوا ومنهم اليهود لعنهم الله، ولا الضالين وهم الذين عبدوا الله على جهل وضلال بلا علم، ومنهم النصارى. وفي هذه الآية الأخيرة البراءة من اليهود والنصارى، وإن قالوا توحيد أديان أو اجتماع أديان أو تقارب أديان، كيف نتقارب مع من نستعيذ من سبيله في كل ركعة؟ حنا نقول غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ما يمكن أن نسير معهم ولا نتفق معهم في مسألة الدين ومسألة الصراط والسبيل. ثم تختم هذه السورة بآمين، أي يا رب استجب، يا رب استجب. فإذا قلتها خلف الإمام فاستحضر المعنى، استجب يا رب هذا الدعاء الذي دعوناه، وهو أعظم دعاء وأنفع دعاء، من استجاب الله عز وجل له فيه فقد وفقه وهداه وأرشده. هذه السورة سورة عظيمة والحديث معها يطول، لكن انتهى وقتي، يكفي هذا ما قدمنا من هذا الأمر، فإن كان من صواب فمن الله ومن خطأ فمن نفسي والشيطان. نلتقي بإذن الله عز وجل في أول أربعاء من الشهر القادم إن كان في العمر البقية مع سورة الناس. أسأل الله عز وجل أن يفتح علي وعليكم من بركات كتابه، وأن ينيلنا وإياكم من خيراته، وأن يرزقنا وإياكم الهداية إلى صراطه المستقيم، إنه على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.